مرحبا، هيا نديكم جولة خفيفة وسريعة في واحد المدينة الجميلة، المدينة البيضاء، مدينة الفرصة البيضاء، مدينة عين البيضاء، ولاية أم البواقي. هذه المدينة اللي تمتاز بنظافة شوارعها وشوارعها الواسعة، وبتمثال الفرصة البيضاء اللي وراها حكاية وحكايات. تمتاز مدينة عين البيضاء بكرم وجود مواطنيها، بالفحالة تاع نساها ورجالتها. زوروا هذه المنطقة وما تندموش. وأول منطقة زوروها هي واحد الرود يعيطولو رود الصيفية. نعم هي رود الصيفية. الرود هذا يمتاز بالاكتظاظ، لكن واحد لا يضايقك. يجيو الناس من مختلف الأماكن، تتباع فيه كل شيء، حقائب كبيرة صغيرة، ملابس الكبار والصغار والرجال، كل شيء تباع فيه، أواني، حتى الأثمان معقولة، يتقبلها الجميع. كاين أيضا رود واحد آخر لاصق في رود الصيفية، هذا سموه رود الصايمين. الرود هذا فيه مختلف الخضر، والشيء اللي يمتاز به أيضا الأسعار المعقولة. زوروا مدينة عين البيضاء وما تندموش، هي من أقدم وأجمل المناطق في ولاية أم البواقي. أنا شريت souvenir صغير، تفضلوا شوفوه، هدية جميلة جدا للزوج تاعي. نتمنى إن شاء الله تزوروا عين البيضاء حتى نتوما وما تندموش.